بتفضل الكلب ولا البسة؟ لا البسة. في حال كنتي في الغابة بتفضلي يكون معك كلب ولا بسة تضلها نايمة جنبك؟ لا أكيد كلب. في حال يوم من الأيام قررت تحب، تمام؟ ايش ممكن تجيبي لها هدية؟ هيك كلب حلو صغير ولا بسة؟ بجيب لها سحلية، صوصوة، هيك شيء حلو يعني يكون، هيك شيء حلو يعني. عشان أهديها اتوقع راح أجيب لها بسة. يعني أنت صرت تحب البسة أكثر من الكلب. وبحب البنات أكثر من الاثنين بس. أكيد طبعا، يعني قلب البت قطة. يعني بالآخر شو نقيت؟ بنقي بسة. بسة، لا بمزح، الكلب أكيد. كلب الكلب؟ لا كلب كلب نهائيا. برضو كلب؟ بس ارفض كلب او بسة، كلب طبعا. على هالليلة. Do you prefer to have a dog or a sleepy cat? So you can study. Well, actually then a cat. بكره البسس. اوعى تبص ورا. تراب البسة كثير نظيف بس وسخ الكلب كثير وسخ. القطة. القطة طبعا. في حال كنت بالبيت ودخل عليك حرامي، بتفضلي يكون عندك كلب ولا بسة؟ قطة. أنا قطة. أنت مياو؟ جد إيش يعني القط بيحمي أكثر من الكلب؟ لا لا لا. إذا كنت بغابة، أيوة غابة فاضي خلص فيها كل أنواع الأشياء اللي راح تقتلك، بتفضل يكون معك كلب ولا بسة؟ والله بفضل يكون معي دجاجة. سؤالنا عن الكلاب والبسس. أيوة. لو عندك بكرة امتحان مصيري، أيوة، وعندك تختار يا إما يكون عندك كلب ضله يعوي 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 يعوي، أو بسة نايمة تخليك تدرس براحتك، شو بتختار؟ بسة. يعني أنت بتحب تفضل البسة أكثر من الكلب تربية المنزل، وهذا أكيد ما بتقدر تغير رأيك. طبعا طبعا. على فكرة أمورين أنتوا اثنين. أمورين؟ شكرا شكرا. أمامير ما شاء الله عليكم. استحيت خلص، يسعد رب البسس. تحبوا الكلب ولا البسة؟ بسة. لا بسة cute. لا هاي ولا هاي. بسة. كلب. هي في كلب هون. بسة. يعني أنت بتحب البسة. أيوة. و team البسة يبقى هو الأقوى في هذا الوطن العربي. فازت البسة وبامتياز حتى برأي الجمهور والشارع. خلصناه. لا الكلاب ولا البسس. واحد منهم. ولا واحد ولا نص واحد. هذا أسألك سؤال. تفضل الكلاب ولا البساس؟ بساس. بساس؟ طب أسألك سؤال. في حال كنت أنت في بيتك، أمان الله هادي، دخل عليك حرامي، تفضل يكون جنبك بس ولا كلبة؟ بس. بس؟ شو يسوي لك البس يعني؟ شو طق؟ لا مو طق، بهجم. بهجم؟ والله الكلب ولا حرامي بهرب. طب في حال كنت بغابة كلها حيوانات، نعم، جايك الدب من بعيد، ايوه بركض بركض بركض، تفضل يكون جنبك كلب ولا بسة؟ بسة. بسة برضه؟ نعم. تاكل الدب ياكل البسة قبلك يعني. نعم. نعم؟ نعم. شكرا. هل تفضلين القطة أم الكلب؟ البسة. أكيد البسة. لا برضه بسة. أكيد البسة. بسة. أنا بحب الكلاب بس البسة تفوز. يعني آخر خيار؟ بسة. زي ما كلنا عارفين البسة دائما بتفوز. إذا زي ما شفنا البسة فازت معنا.